السلام عليكم. هنتكلم ان شاء الله النهارده عن مشكله من اكتر المشاكل المحرجه عند الرجاله، مشكله بنشوفها في الجيم، بنشوفها في ملاعب الكوره، بنشوفها على بعض اللعيبه حتى في الكوره نفسها، بنشوف مشكله ناس كتير بتشتكي منها وبتكون متضايقه منها على الاقل نفسيا قبل عضويا. هنتكلم باذن الله عن بروز المؤخره عند الرجال. هكلمك ان شاء الله عن السبب الرئيسي اللي على اساسه باذن الله هديك 4 تمارين تعملهم باذن الله في اقل مده ممكنه، في خلال اسبوعين 3 بالكتير تكون المشكله دي اتحلت نهائيا. هو انا قبل بس ما اتكلم لازم اديك هنت صغير قوي ان في بعض الاسباب للمشكله دي، زي اسباب مثلا في تجمع الدهون في منطقه الارداف مثلا، فتكون دي هي المشكله، او مشكله في العضلات اللي حوالين الحوض فمخليه الحوض يلف لقدام ويعمل المشكله دي. هفهمك كل الكلام ده باذن الله على مدار الحلقه. فانا هكلمك النهارده عن المشكله دي من منظور العلاج الطبيعي او من منظور العضلات، مش من منظور التغذيه او من منظور تجمع الدهون في المناطق دي. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. مبدئيا كنا اتكلمنا عن شكل العمود الفقري من الاساس، اتكلمنا عنه ان هو بيتكون من 4 مناطق كبيره كده: الفقرات العنقيه، الفقرات الصدريه، الفقرات القطنيه، الفقرات العصاصيه. طبعا كل شكل من دول واخد شكل معين، واخد بالك من الصور كويس ان الفقرات العنقيه لها شكل معين زيها زي القطنيه، الفقرات الصدريه لها شكل معين زيها زي العصاصيه. فانا عندي اشكال معينه لازم اخد بالي منها. طبعا لو حصل اكسسيف او زياده في الشكل الطبيعي ده تحصل لي مشكله، ولو حصل عكس للشكل ده تبقى مشكله ثانيه. اتكلمنا عن المشكله في الفقرات الصدريه مثلا لما تميل شويه لقدام تعمل لي انحناء العمود الفقري للامام، اتكلمنا عن حلقه كامله عن الموضوع ده تقدر تشوفها من هنا. اتكلمنا برضو لو العمود ده نفسه بدل بقى ما يميل لقدام ولورا لا انحنى يمين او شمال، لما اتكلمنا على الكتف اللي اعلى من الكتف في حلقه برضو هتقدر تشوفها من الاي اللي هتطلع هنا. كل دي اتكلمنا فيها عن اضطرابات بتحصل في العمود الفقري. النهارده هنتكلم عن انجل او زاويه ما بين تجمع فقرات وتجمع فقرات. هنتكلم عن الفقرات القطنيه والفقرات العصاصيه، اللمبر والساكرال، وما بينهم هنا زاويه اسمها اللامبو ساكرال انجل. الزاويه دي كل ما تزيد كل ما تخلي الحوض يلف لقدام وكل ما تعمل لي بروز مؤخره. لازم اخد بالي برضو هنا نقطه مهمه، ان انا هنا كلامي للرجاله مش للستات. ليه؟ لان الستات ببساطه الحوض بتاعهم اوسع من الرجاله لسبب بسيط جدا، ان هو عندهم الرحم اللي غير موجود عند الرجاله، وان الحوض نفسه بيكون مهيأ لاستقبال الجنين او بيكون مستقبل حجم دخل جواه، وبالتالي فالستات عرضه اكتر ان هم يكون عندهم انتيريور بيلفيك تيلت او عندهم شكل مختلف شويه عن الرجاله. فلو راجل 60 كيلو والبنت 60 كيلو والاثنين طبيعيين هتلاقي شكل البنت مختلف شويه وفي شويه روتيشن كده في الحوض او لفه في الحوض لقدام عن الرجاله. وده طبعا من الاعجاز في الخلق، طبعا اعجاز الله سبحانه وتعالى في النقطه دي، ان لو الحوض عند الستات نفس حجم الحوض عند الرجاله ساعتها مش هيكون فيه ولاده، لان الطفل لما يجي ينزل هيتزنق، لان المسافه صغيره جدا عند الراجل لا تسمح بخروج الجنين. يا اخوانا اللي في الطياره انا اتشفطت. طيب بالنسبه للاسباب، اولا القعده لفتره طويله. الناس اللي بتقعد فترات طويله شغاله على مكتب مثلا، شغلانتها بشكل عام بتعتمد على القعده، بالتالي هيحصل قصر في العضلات الاماميه او الهيب فليكسور المسؤولين عن شد الحوض لقدام، هم مسؤولين عن شد الحوض، فلما يحصل فيهم قصر بالتالي هيبدا الحوض مشدود لقدام فتره طويله وبالتالي يبان عندي انحناء. لازم بس قبل ما اتكلم في كل حاجه ركز معايا قوي في الفيديو ده. انا عندي جزئين، ركز على الراجل اللي على اليمين وركز على اللي بيحصل في العمود الفقري على الشمال. ركز قوي ان كل اللي بيحصل هنا هو ده اللي بيحصل جوه الجسم. فمثلا لما الحوض لف لقدام بالشكل ده ركز في هنا عمل ازاي، ولما حصل الشد من قدام بالشكل ده ركز هنا عمل ازاي. وبالتالي فانا الكلام معاه دلوقتي على 4 عضلات: عضلات البطن، عضلات الظهر، عضلات المؤخره، عضلات الهيب فليكسور او العضلات الاماميه هنا من الحوض. فانا هتكلم دلوقتي عن تمرينين استطاله وتمرينين تقويه. تمرينين الاستطاله هركز قوي على عضلات الظهر والهيب فليكسور او العضلات الاماميه. ركز قوي هيتعملوا ازاي. في الصوره الاولانيه بقعد نفس وضعيه الطفل لما يجي يزحف مثلا ويبدا يرفع ظهره بالشكل ده. لازم اخد بالي قوي ان انا بثبت ل 30 ثانيه في الوضع ده وبعملها من 3 ل 5 مرات. التمرين الثاني او تمرين الاستطاله الثاني ان انا بقعد بالشكل ده وببدا اميل لقدام بالشكل اللي انت شايفه قدامك ده وبثبت ل 30 ثانيه. لازم اخد بالي قوي ان ال 30 ثانيه دول لازم تثبت فيهم، لان الاسترتش او تمرين الاستطاله مش هيبقى فعال لو قعدت قبل كده. ولازم اخد بالي برضو ان انا بعملها من 3 ل 5 مرات. دي بالنسبه لتمارين الاستطاله. بالنسبه لتمارين التقويه عندي برضو تمرينين لعضلتين.
عضلات البطن وعضلات المؤخره. لازم اخد بالي ان عضلات المؤخره اهم تمرين ليها هو البريدجنج اكسرسايز، هو عباره عن انك بتقعد بالشكل اللي انت شايفه ده وبتبدا ترفع وسطك لفوق وبعدين تنزل ببطء. بنعمل العدات 3 مجموعات، المجموعه الواحده من 10 ل 12 عده، يبقى انا عندي 3 مجموعات، المجموعه من 10 ل 12. تاني التمارين هو تمرين البطن واللي اتكلمنا عنه قبل كده في البلانك اكسرسايز. ممكن نعمل البلانك، وطبعا في فيديو برده لازم تاخد بالك قوي وانت بتعمل البلانك لان كان في بعض الاخطاء اللي بنحاول نتفاداها في التمرين ده. او الكرانشز العادي انك بتنام على ظهرك عادي وتحط ايديك ورا ظهرك وتبدا ترفع راسك وكتفك لفوق. طبعا تاخد بالك انك بتعملهم 3 مجموعات، المجموعه 10 او 12 عده او حسب ما تزود. طيب ده علاج المشكله من الناحيه العضليه. طيب لو عاوز اعالجها من ناحيه التغذيه، ان في مثلا تجمع للدهون، مفيش حاجه هتخلي الدهون دي تقل بشكل مباشر، مفيش حاجه ليها مفعول السحر انها تقلل الدهون من منطقه واحده من الجسم. طيب لو انا عاوز اقلل الدهون من المنطقه دي يبقى لازم اقلل الدهون من الجسم كله عن طريق اتباع دايت او نظام غذائي معين يحميني من زيادات في الكالوري او في السعرات الحراريه. اتكلمنا ولسه هنتكلم باذن الله تاني عن التغذيه والمواضيع دي وازاي اقلل الكرش او ازاي اقلل الدهون بشكل عام. اتكلمنا عن الكرش لان الدهون احيانا بتبقى متجمعه في الكرش، فلو متجمعه في المنطقه الخلفيه مثلا في المؤخره برضو بنتبع نفس الانظمه الغذائيه اللي بنمشي عليها علشان نقلل توزيع الدهون من الجسم كله. مفيش حاجه اسمها ان انا اقلل الدهون من منطقه واحده من الجسم. لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. بس كده، سلام عليكم.